السلام عليكم شباب. تعرفوا في الفطور ديالي ان شاء الله تيكون في هاد الفترة هادي، في هاد الروتين هذا ما تنبدلش فيه بزاف. فطنا تيكون بنانه مثل تفاحة تقريبا، شي هكاك، شي شوية ديال الزبيب تقريبا شي درهم ولا درهم ونص، تنزل عليه كاس ديال الحليب، تنزل عليه فول سوداني معلقه صغيرة ما تنكثرش بزاف، جوج بيرلي هذاك الزرق تعرفوا ديال الجودة، و 100 غرام ديال الشوفان، بعض خطرات 100 غرام بعض خطرات 80. ومن بعدها تندير واحد 4 البيضات خضرين، نمشي 4 البيضات خضرين. من بعد واحد الساعة ساعة ونص ندير واحد 4 البيضات خضرين مع التوست، تندير واحد المعلقة من الجبن الشير مع التوست. ايوا عندنا 250 غرام ديال الكفتة، بعض خطرات دجاج، بعض خطرات حوت، بعض خطرات شي لعيبة اخرى، يعني المصادر ديال البروتين. الوجبة الاولى تندير تقريبا 120 او بعض خطرات 80، بعض خطرات 100، بعض خطرات 130 غرام ديال ال carb، يعني الروت هذا، يعني سواء بطاطا سواء بطاطا حلوة سواء مقارونه، يعني ديما تندخل ال carb مع ديك الوجبة ضروري. تندخلو الشلاضه يعني الياف.